سلام حبوباتي، ان شاء الله فيديوهاتي يلقاوكم دائما بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال يا ربي. اليوم جيت ندير كاطو، حبيت نشارك معكم الوصفة اللي هو بزاف بزاف بنين وتقدروا تقولوا عليه prestige، pourquoi pas. انايا شوفوا بكل صراحة كان عندي واحد قولوا 3 jours من اللي درتو وخلاص لي، كانت عندي مناسبة درتو بعجينه وحده 250 غرام، درت ثلاثة انواع تاع كاطو واللي هما هامليك. شوفوا هذا واش بقى لي منهم. شوفوا درت هذا sablé prestige كيما راكم تلاحظوا، شوفوا يجي bien fini، هاي ليك تزيين بسيط بصح راقي. ودرت les sablés، درت les tartes، نقولهم les tartes ولا les sablés. ودرت هذا الكاطو تاع الوريده، شوفوا درت في ال rouge goût fraise ودرت goût pistache، جاو بزاف بزاف بنان. انا هنايا حبيت نعاودو نشارك معكم الوصفة، mais ماشي حندير هاد les deux modèles، حندير هذا البريستيج وحندير واحد اخر تاع goût citron. نبداو بسم الله على بركة الله. نبداو بالمقادير. انا هنا وجدت كامل قدامي باش ما نسحق حتى حاجة. عندي 250 غرام، انا حنمدها لكم بالغرام وحنمدها لكم اللي عندها boîte تاع مارغرين 250 غرام تكيل بها. bon نبدا بسم الله. عندي 250 غرام مارغرين تكون بدرجة حرارة المطبخ. عندي 250 غرام زيت النباتية او زيت المائدة. عندي 250 غرام سكر ناعم. عندي زوج حبات بيض كاملة، 2 بيضات كاملتين. وعندي la vanille، بلا ما ننسى رشه الملح. وعندي هنايا 250 غرام نشاء الذرة او la maïzena. وعندي كيس خميره الحلويات. كيما هادوما، bon هادوما نديرهم في الضراب الكهربائي، حنديرو انايا هنا في ال batteur، واللي ما عندهاش batteur normal تقدري تستغني عليه وديريه باليد. انا باش نسهل عليا العملية درتو في ال batteur، ومن بعد نكملوا نكهوهم مع بعض. قعدوا معايا حبوباتي، انا نضربهم لهنا حتى نتولي لي pommade باش ن éviter عليكم الحس، ونرجع لكم باش نكملوا المقادير مع بعض. هاوليك حبوباتي، شوفوا الخليط يولي vraiment، شوفوا comme une pommade، شوفوا يولي الخليط ابيض. هنا واش ندير؟ bon نعاود لكم المقادير vite fait. قلت لكم 250 غرام مارغرين بدرجة حرارة المطبخ، 250 غرام سكر ناعم، تقدروا ديروا حتى 230 240 تنقصوا الحلاوة كيما حبيتوا. 250 غرام زيت العادية، زيت النباتية، 2 حبات بيض، رشه ملح وفانيلا. bon نبدا. عندي 250 غرام من المايزينا اللي هي نشاء الذرة، نفرغها كامل. مايزينا تمد لكم الهشاشه، تمد لكم الكاطو يجي بنين croustillant en même temps هشيش هكذا. عندي كيس خميره الحلويات، عندي كيس خميره الحلويات. دائما قلت لكم المقادير دائما نغربلوهم. نخلط هكذا، نخلطهم ب la spatule هكذا، نخلطهم جيدا. ندخل كامل هذيك la maïzena، ندخلها كامل ونرجع لكم هكذا. حبوباتي شوفوا اني كملت، دخلت كامل مايزينا. انا هنا واش عندي؟ حنقسم الخليط، حنديرو زوج انواع، وانتوما ديروا 3 4 5 6، عندكم le choix. و 250 غرام تخرج لكم كمية بزاف كبيرة. انا هنا واش عندي؟ عندي ملعقة كبيرة شوكولا للطلي، chocolat à tartiner، مع ملعقة كبيرة الكاكاو البني اللي يكون ريحته شابه، ما يكونش هذاك ال foncé. هنايا واش حندير؟ حنقسم الخليط على 2 كما قلت لكم، نتوما تقدروا تقسموه على 3 على 4 كما حبيتو. انا هنا نقسمو على 2 هكذا. هدايا حنديرو كيما قلت لكم goût تاع citron. عندي قشور الليمون او مبشور الليمون، نضيفو للخليط. وعندي نمسح يدي، عندي pâte arôme هذيك تتباع partout، pâte arôme تاع citron. كاين اللي فيها avec couleur وكاين sans couleur، كاين معناتها غير ال goût تاع citron. انا جبتها avec couleur، معناتها ال goût au même temps la couleur. ندير هكذايا ونخلط كيما راكم تلاحظوا. شوفوا تمدلي اللون يكون بزاف شباب الخليط. شوفوا la couleur اللي عطاتها لي، و même الريحة، الريحة ولا اروع. bien sûr لعشاق الليمون هذه راهم رايحين يحبوا هاد الكاطو. انا نموت على حاجة فيها citron. هاي لك واحد الريحة، كان نقدر نوصل لكم الريحة زيد شوية، كان نقدر نوصل لكم الريحة بزاف بزاف، رائحة طيبة. هكذا نخلط جيدا. نحطها هذه de côté هكذا، نحطها de côté. باش نستعمل يدي نبدا هكذا حبوباتي. نضيف في الفرينة الدقيق الابيض او الطحين الابيض، la farine blanche. انا هنا راني مغربلتها كامل. نبدا نضيف فيها تدريجيا حتى نتحصل على عجينه تكون vraiment طرية، بلا ما نعجنو. ندخلو la farine بدون عجن. نبدا حتى نتحصلوا على عجينه تكون vraiment طرية، ما تيبسوهاش، باش تمدلكم قوام شباب للكاطو. هكذا كما قلت لكم انا راني ندخل برك في الفارينه، ما رانيش نعجن. نزيد شوية طحين. انا هنا العجينة تاعي راهي perfecto، راهي هايلة. شوفوا نتحصل على هاد القوام تاع العجينة. شوفوا نتحصلوا على هاد القوام كي ديروا هكذا une boule. شوفوا ما تتشققش، كي ما تتشقق لكمش اعرفوا باللي العجينة تاعكم راهي ناجحة 100%. انا هنا راني كملت مع هذه goût citron. دوكا ندير نفس العملية مع goût تاع شوكولا ونرجع لكم حبوباتي. هذيك حبوباتي شوفوا انا هنايا راني غطيتها بكيس بلاستيكي ما بيت ندير هذه goût تاع شوكولا. انا نديرها بنفس الطريقة كما وريت لكم la première pâte، ومن بعد كنرجع معكم نشكلوها مع بعض. هاوليك حبوباتي شوفوا انا هنا فتحت العجينة تاع ال citron وخيرت هاد ال moule، وفتح شوكولا خيرت هاد ال moule. نتوما خيروا ال moule اللي عندكم وديروا واش حبيتو، حلوها على سم كيكون vraiment رقيق. ما تنساوش باللي فيها خميره الحلويات هكذا، ورفدوا ال sachet facilement هكذا وتتنحى لكم الحبة. ها تتنحى لكم بكل سهولة. انا هنايا نديرهم كامل هكذا، نزيد معاكم وحده هكا، نضغطوا ما تروحوش وتولوا، ضغطوا برك وتتنحى لكم. facilement. هاي لك تتنحى facilement، برك سيسوها برك، هذا ما كان. انا حبوباتي نكمل كامل بنفس الطريقة ainsi que العجينة. هاي لك تاع شوكولا، شوفوا القوام تاعها، عجينه طرية ما شاء الله. نكملها كامل، نديرهم يطيبوا، نخليهم يطيبوا dorés، هذا ما كان، ونرجع نزينوهم مع بعض. قعدوا معايا حبوباتي. راني رجعت لكم حبوباتي. شوفوا بعد ما طاب لي الصابلي، هاوليك شوفوا هكذا، شوفوا يطيب، هذه هي la couleur تاع الطياب تاعو هكذا. وديروا حبه فوق حبه. انا هنا نحطو بجهة، وعندي هاوليك تاع الشوكولا اللي طابلي. شوفوا انا راني مازالني نطيب، يطيب لكم هكذا تاع الشوكولا، ما ياخدش بزاف طياب. شوفوا انا هنا واش ندير، حنوجد معاكم crème au beurre او كريمة الزبدة. عندي 125 غرام تاع مارغرين، وعندي نص كاس سكر، السكر الناعم، وعندي ربع كاس زيت حنضيفو تدريجيا. انا هنا نخلطهم بال batteur حتى الخليط يبيض لي، ونرجع لكم باش نضيف الزيت تدريجيا. قعدوا معايا، انا راني نقصر لكم في la vidéo باش ن éviter عليكم الحس، en même temps ما تجيش la vidéo بزاف طويلة. انا هنا حبوباتي حنضيف عطر beurre vanille، حندير عطر الزبدة، هذه pâte arôme تاع الزبدة ولا vanille، راني رايحة نضيفها لهنايا باش تمد لي ال goût تاع ال beurre en même temps la vanille، ونكمل نضربهم. قعدوا معايا حبوباتي. هاي ليك حبوباتي، شوفوا بعد ما بيض لي الخليط تاع la crème au beurre، انا هنا واش حندير، راني رايحة نضيف الزيت، نضيفو تدريجيا الزيت، نضيفو تدريجيا. انا باش ن éviter عليكم الحس نضيفو تدريجيا. هكذا حبوباتي، شوفوا بعد ما بيض لي complètement الخليط، انا هنا واش حندير، راني حنضيف 2 ملاعق تاع la chantilly، 2 ملاعق. جربوا هاد la crème au beurre وردوا لي في les commentaires، بزاف بزاف بنينه وخفيفة ريشه. انا هنا نزيد نخليها تطلع ونرجع لكم باش نديكوريو مع بعض. هاي لك حبوباتي، شوفوا بعد ما زدت ضربتها مع la chantilly، شوفوا هذا هو القوام اللي نتحصلوا عليه تاع la crème au beurre. شوفوا خليط يجي بزاف بزاف بنين. انا هنا واش حندير، حنقسم الخليط على 2، نقسمو على 2 هكذا حبوباتي. هكذا حبوباتي نقسمها en deux. كما قلت لكم عندي ذوق الليمون وعندي ذوق الشوكولا، هكذا نقسمها على زوج، نص راني حنضيف له شوكولا ونص راني حنضيف له عطر الليمون هكذا. هديه نضيف لها chocolat à tartiner ونزيد نضربها، نضيف لها ملعقة كبيرة chocolat à tartiner. هاي ليك انا استعملت شوكولا اوبتيلا هي اللي تجيب لينا هكذا. وانتوما ديروا واش حبيتوا، يقعد اختياري. هكذا ونزيد نضربها جيدا. وهذه راني رايحة نضيف لها عطر الليمون كما ضفت مع الاول. نرجع لكم حبوباتي باش نلصقوهم مع بعض. هاوليك حبوباتي، شوفوا انا la crème au beurre تاع citron درتها في هاد les poches هادوما jetables ما يتباعوش غاليين، وهذه تاع شوكولا، وهنايا درت super crème تاع citron. هاي ليك هذا ماشي publicité ولا، mais هذا super crème بزاف بزاف بنين. شوفوا القوام ديالو، شوفوا كيفاش يجي القوام تاعو بزاف هايل و même temps بنين. انا هنايا حنحشي تاع citron، نحشيهم ب super crème، crème au beurre citron، وهذه حنحشيها ب crème au beurre goût chocolat مع spéculoos. هذا spéculoos راهو متواجد كامل عند اللي يبيعوا الكاطو، بزاف بنين. هذه دير 23000، ماشي غالية تاني mais هايلة. انا هنا واش نبدا ندير؟ نبدا معاكم نحي هدايا هكذا ونبدا نحشي. نجيب الحبة تاع الصابلي ونبدا ندير لها هكذا كامل ساير داير هكذا، ندير لها كامل نعمرها bien ونخلو غير شوية هذا مكان باش نعمروها ب super crème هكذا. وهدايا الثقب اللي في الوسط اللي خليته نحشيه ب super crème هكذا. شوفوا هكذا، نتمنى الصورة تكون واضحة. نعمر غير شوية هذا مكان هكذا، شوفوا، ونغلق وتضغطوا à peine برك ونحو كامل هاد الزوائد. تضغطوا à peine برك هذا مكان هكذا كيما راكم تلاحظوا. طريقه جد سهلة وبسيطة. و même temps خلوهم كي ديروهم كامل هاد العملية، كي ديروها خلوها تبرد في الفريجيدير. كيما على بالكم crème au beurre لازم تعاود تشد روحها. انا هنا دوكا نزيد ندير معاكم حبيبه تاع شوكولا ونكملهم كامل بنفس الطريقة ونخليهم يبردوا ومن بعد نكلاصيهم مع بعض. انا هاد الكاطو تقدروا ديروه في العيد الكبير pourquoi pas هكذا. شوفوا هكذا كما قلت لكم انا رايحة نعمرو ب spéculoos هكذا، نهبطو كامل وندير spéculoos. شوفوا يهبط facilement وال goût تاعو بزاف بنين. ونعاود نغلق عليها هكذا كما راكم تلاحظوا هكذا. انا نكملهم حبوباتي كامل بنفس الطريقة، نخليهم يبردوا ومن بعد نرجع معاكم باش نكلاصيهم كيف كيف. قعدوا معايا حبوباتي. هاوليك حبوباتي راني رجعت لكم بعد ما برد لي ال gâteau complètement. شوفوا لازم يبرد، هذه كريمة الزبدة شوفوا تكون حكمه روحها، شوفوا ما تخرج كما كانت مع الاول. انا هنايا دوك نبدا نديكوري معاكم. انا هنا ذوبت شوكولا تاع ال glaçage، ذوبتها. شوفوا هايليك ذوبتها غير في ال micro-ondes هذا ما كان. دوك نضيف لها شوية زيت على جال la brillance هذا ما كان باش تمدلي هذيك اللمعة. نضيف لها شوية زيت هكذا ونقعد نحرك. ذوبوها غير في ال micro-ondes ولا ذوبوها في bain-marie كيما حبيتو ذوبوها. انا ذوبتها في ال micro-ondes، ذوبت هذه chocolat au lait وذوبت ثاني chocolat blanc. دوك نجبدها chocolat blanc هذا وين ذوبتها هكذا. شوفوا ونبداو نكلاصيو normal بطريقة سهلة وبسيطة هكذا. c'est bon. نحكمو الكاطو، استعينوا دائما فرشيطه كيما راكم تلاحظوا هكذا. نجيبو فرشيطه وبداو كلاصيو هكذا طريقه سهلة وبسيطة كيما راكم تلاحظوا هكذا ونكلاصيو. ال chocolat de préférence خلوها تبرد شوية برك باش ما تعاودش تسخن لكم crème au beurre كريمة الزبدة، باش ما تعاود تسخنها لكم. هذا ما كان. هكذا. نتمنى الصورة تكون واضحة كما راكم تلاحظوا، ونخبطها à peine برك هكذا، خبطوها à peine. واستعينوا دائما papier cuisson باش تحطوا فيها الكاطو ديالكم، papier cuisson ولا استعينوا sachet tout simplement، تقدروا ديروا sachet. انا هنا واش درت؟ شوفوا واش درت هذه الشوكولا، شوفوا خدمتها مقبله، هاي ليك خدمتها هكذا وخدمت وريقات، ذوبت chocolat normal، ما زدت لها والو، ما زدت لها حتى اضافه، ودرت لها فهذا، درتها في هذا transfert تاع ورقة، ودرت هدايا un nœud هذا هكذا، وذوبتها ودرتها وحطيتها في ال congélateur. هذا ما كان، بطريقة جد سهلة وبسيطة. دوكا ما بيد ال gâteau ال chocolat راهي سايحه، انا نجيب هذا ال nœud ونحطوه هكذا. التزيين يقعد اختياري كيما حبيتو ديرو، انا درتو هكذا برك. هاي لك الشوكولا بيضة chaque، شوفوا نصيحة، كي تذوبوها في ال micro-ondes chaque 40 secondes تجبدوها وحركوها كيما راني ندير هكذا، ديروا لها هكذا. انا هنا واش راح ندير لها؟ حنضيف لها عطر القارص او ذوق القارص، حنضيفه لها هكذا باش تمدلي هذيك la couleur. هكذا نعاود نردها لل micro-ondes يا ربي 10 secondes. هذا ما كان. ونكمل نكلاسي الشوكولا تاعنا، نكلاسي الكاطو تاعنا مع بعض. انا نكمل نزيد نكلاسي معاكم حبيبه هكذا. شوفوا بهالطريقة. هذا الكاطو اقترحته لكم باش جاي العيد الكبير ديروه في العيد pourquoi pas. انا عندي زيارة تاع مريض قلت نديه معايا في يدي حاجة présentable وتحمر الوجه و même temps يسحقوها لضيافهم. هكذا وخبطوها à peine برك. هذا مكان. خبطوها à peine باش ما يهبط الزوائد تاع الشوكولا. هذا مكان. وما تخافوش منها même الا طاحت لكم كيما صرالي دوكا، ما حبيتش نكوبي la vidéo. même كي طيح لكم عادي normal، ما فيها باس، يصراو les accidents. هكذا ونحطها ونكمل. دوكا نجيب شوكولا بيضاء. هاي ليك شوفوا شوكولا بيضاء راني جبتها، شوفوا la couleur ولات شابه. زيدوا لها شوية زيت، قلت لكم على جال la brillance. هذا ما كان. انا هنا نجيب fourchette، نجيب فرشيطه باش تعاونني في ال glaçage. هكذا نحط هذا ندنه ونجيب هذا منه ونبدا نجيب الكاطو هاوليك ونبدا نكلاسي فيه. بسم الله يا ربي. هكذا بسم الله. والديكور يقعد اختياري، واش حبيتو ديكوريو كيما حبيتو، ديكور يقعد اختياري. المهم انا عطيت لكم la pâte، الوصفة تاع la pâte هي الصح، و la crème au beurre هما الصح، والديكور يقعد اختياري هكذا. كما قلت لكم نخبطها جيدا باش يهبط لي كاع الزوائد تاع الشوكولا. نزيد معاكم حبيبه هكذا، وهذوك الوريقات درتهم لهادو، تقدروا ديروهم في البيض يخرجوا تاني، يخرجوا بزاف شابين. انا حبيتهم باش نكاسي la couleur، درتهم شوكولا. نتوما ديروا كيما قلت لكم، ديروا واش حبيتو. هكذا نهبطها جيدا. وندير لها هذوك الوريقات هاي لك، نحكمو وريقه ونديروه لها هكذايا، يخرج كاطو بزاف بزاف شباب. هاوليك انا نكملهم حبوباتي كامل بنفس الطريقة ونوريهم لكم في صحن تقديم ان شاء الله، ونقسم لكم حبيبه في صحن تقديم. قعدوا معايا حبوباتي. هاوليك حبوباتي، هذا هو الشكل النهائي تاع الكاطو ديالنا، خرج تحفة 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 و vraiment vraiment présentable. شوفوا خرج بسم الله ما شاء الله. شوفوا هذا التزيين الاول، شوفوا جا الشباب، وهذا التزيين الثاني. شوفوا قلت لكم التزيين يقعد اختياري، نتوما واش حبيتو. هدايا اللي فيه نو، شوفوا خرجت الله يبارك. وهديه درت لها هكذا. نقسم لكم حبيبات باش تشوفوهم. بسم الله، هاي نقسم لكم. بسم الله يا ربي، هكذا شوفوا يجي الله يبارك. شوفوا هذيك la crème لداخل يجي بزاف بنين. ننصحكم تجربوا الوصفة. نزيد نقسم لكم حبيبه منا. شوفوا خرج روعه روعه روعه. ننصحكم تجربوا الوصفة، وان شاء الله الوصفة تاع اليوم تكون نالت اعجابكم. استنوني في nouvelle vidéo. مع السلامة حبوباتي، دمتم في رعاية الله وحفظه. قبل ما ننسى، انا هاد 250 غرام مارغرين خرجت لي 50 حبه. نتمنى تجربوا الوصفة. استنوني في nouvelle vidéo. مع السلامة حبوباتي، دمتم في رعاية الله وحفظه. مع الف سلامه.